أجمل سلطانات الدولة العثمانية، هذا هو عنوان هذا التقرير من قناتنا منارة الثقافة. ولكن من فضلك في البداية لا تنسى الاشتراك في قناتنا إذا لم تكن مشتركا فيها بعد، وتفعيل جرس التعليقات ليصلك كل جديد. من الطبيعي أن تكون أميرات السلالة العثمانية آيات في الجمال، لأن السلاطين كانوا يتزوجون أجمل النساء والجواري. لا تتوفر معلومات عن كل الأميرات، لذلك فإنه من المؤكد أن هنالك أميرات لن يتم ذكرهن في هذا التقرير تمتعن بقدر كبير من الجمال. فضلت أن لا تكون القائمة مرتبة لنسبية الجمال. أعرض لكم في هذا التقرير أجمل 10 سلطانات دون ترتيب. أولا، السلطانة رابية ابنة السلطان سليمان والسلطانة مهدي فران. وصفها المؤرخون بأنها كانت أجمل من أختها مهرماه بمرات عديدة. كانت ذات شعر كستنائي طويل وعيون عسلية وبشرة بيضاء مشرقة، وكانت أحد أجمل الأميرات العثمانيات على الإطلاق. لا تتوفر صورة عن السلطانة لأنها كانت خاملة الذكر مقارنة بأختها مهرماه. ثانيا، السلطانة فاطمة ابنة السلطان أحمد الأول والسلطانة كوسيم. كانت غادة جميلة، اشتهرت بشدة جمالها وروعتها، وكانت صاحبة عيون زرقاء وشعر أشقر، وكانت تتمتع بجمال يوناني كوالدتها السلطانة كوسيم. صنفت السلطانة فاطمة بأنها كانت أجمل بنات السلطانة كوسيم، وكانت تتمتع بجمال ساحر، بشرة بيضاء طرية وعينين واسعتين وجميلتين. ثالثا، السلطانة مهرماه سلطانة الشمس والقمر. كانت السلطانة مهرماه تتميز بجمال باهر، وكانت تلقب بالسلطانة ذات الشعر الذهبي لأن شعرها كان قريبا من اللون الذهبي. كانت تتميز بملامح وجه جميلة وعينين ملونتين وواسعتين، وتعد أحد أجمل سلطانات السلالة العثمانية. رابعا، من العصر الحديث، السلطانة هنزادة. هي إحدى أميرات السلالة العثمانية التي عشنا في المنفى بعد سقوط الدولة العثمانية، ويعتبرها المجتمع الأوروبي الراقي أجمل سلطانات الدولة العثمانية التي كنا موجودات في تلك الفترة. من أجمل السلطانات أيضا السلطانة جوهر خان ابنة السلطان أحمد والسلطانة كوسيم. تعتبر ثاني أجمل سلطانة في بنات السلطانة كوسيم. لقبت بوردة الربيع فكان جمالها نقيا، حيث تمتلك بشرة بيضاء وعينين كبيرتين لامعتين كاللؤلؤ وشعرا كستنائيا جميل. ومن آيات الجمال العثماني تأتي السلطانة درد الشهوار ابنة آخر خليفة للدولة العثمانية. عندما ترى هذه السلطانة يمكنك حقيقة أن تتخيل جمال السلطانات التي لا نملك لهن صور. ومن جمالها الصارخ يمكنك أن تستنطق جمال السلطانة هوريم والسلطانة نوربانو وغيرهما من جدات درد الشهوار. ومن جمال السلطانة كوسيم خرجت الكثير من الجميلات، لنجد السلطانة عاتكة من بين أجمل سلطانات الدولة العثمانية. فقد كانت تمتلك جمالا أخاذا، وكانت صاحبة بشرة بيضاء وعيون رمادية وشعر أشقر. كما نجد أيضا أختها السلطانة عائشة، والتي كانت تتميز بعيون خضراء وبشرة بيضاء، وكانت ذات جمال ساحر. وأخيرا أذكر السلطانة نسلي شاه، آخر سلطانة في السلالة العثمانية تولد في الدولة العثمانية قبل سقوطها. تميزت السلطانة بجمالها وبملامحها المنسقة والفخمة. هنا أكون قد وصلت إلى آخر هذا التقرير، شمل السلطانات التي تتوفر عنهن معلومات. من المؤكد أن تكون هنالك جميلات أخريات في الدولة العثمانية. أتمنى أن يكون هذا التقرير قد أعجبكم، إلى اللقاء في فيديوهات قادمة. لا تنسوا من فضلكم الاشتراك في قناتنا ليصلكم كل جديد، وإلى اللقاء.